السلام عليكم ورحمة الله. حنا جبنا لكم هاد l'appartement اللي كتواجد في موقع ممتاز، موقع نصر الله. فيها صالون، ثلاثة ديال les chambres، حمام، كوزينة. هنا عندنا الدخلة، مع الدخلة عندنا الصالون، صباغة اللهم بارك، صباغة الخيال. صالون مع الدخلة ديال الباب. هنا عندنا الصالون، صالون كما كتشوفوا، يعني الصالون جا مع الدخلة ديال الباب. زاوية أخرى، اللهم بارك. عندنا هنا واحد ال séjour على شكل ديال L، séjour صغير على شكل ديال L، بلاصة ديال la télévision ديالو. عندنا هنا ال chambre الأول، اللهم بارك، finition نقية. هنايا ال chambre الأول، بلاصة ديال التلفزيون. عندنا هنا ال chambre الثاني، اللهم بارك، ال chambre الثاني. ال chambre الثاني بالبلاكارات ديالو. هنا عندنا ال chambre الثالث، ال chambre الثالث حتى هو finition نقية كما كتشوفو في الصورة. finition نقية اللهم بارك. هذا ال chambre الثالث. عندنا حمام، حمام كبير، حمام كما كتشوفوا في الصورة كبير الحمام. زاوية أخرى، وعنده المكان ديال التهوية ديالو على برا. اللي بغا يدير ال séparation ديال الألومنيوم هنا عنده فين يدير ال séparation. بغا يدير ال séparation ديال الدوش بوحدها. داير عاوتاني حمام كبير، باقا غير شي روتوشات بساط صافي. هي l'appartement وتنقى، هي l'appartement واجدة. هنا عندنا la cuisine، la cuisine كيما كتشوفو في الصورة، اللهم بارك. La cuisine، هادي هي la cuisine ديالنا، بلاصة la machine à laver. La cuisine équipée كما كتشوفو في الصورة، وفيها بالكون. هاد البالكون عندنا كاين في الكوزينة، بلاصة ديال الشوفة على برا كما كتشوفو. كاين عندنا هاد البالكون هنايا، البالكون داخل مع la cuisine، بلاصة الشوفو على برا، البالكون داخل في la cuisine كما كتشوفو. كوزينة متيسعة. هذه هي la cuisine ديالنا. هذه هي l'appartement، صالون، ثلاثة ديال les chambres اللي كيمتواجدين في هاد l'appartement، صالون، ثلاثة ديال les chambres، كوزينة، حمام كبير. موقع ممتاز، موقع نصر الله.